Messieurs, les médaillés olympiques. لو كان لا يعطونا ماكلة normale، يعطونا ياهورت ويزيدونا بيضة ويعطونا خبزة ويقولوا لنا روحوا للدار. واش حبيتوا؟ لو كان لا يعطونا ماكلة normale، يعطونا ياهورت ويزيدونا بيضة ويعطونا خبزة ويقولوا لنا روحوا للدار. واش حبيتوا؟ بالجيبات هاكا مشرشفين وترقص وتدخلي العراس. هنا شغل ديرو حمراء، كنت تخرج برا تبدا تريني كيما الناس. ماكلتها زينة. شوف انا خليف يمينه، عمت خليف ايمان وامها وربيتها، وكانت تجي هنايا تحكي لي اسرارها ونحكي لها ثاني من اسرارها. هي ملي كانت كاع صغيرة، ملي كان عندها واحد 8 سنين 9، كانت شغل تجيني بلا entraînage تجي عندي. ايوم من بعد كنا كي كبرت شوية بداها محمد شعواد كشفها، خبروه واحد قال له بلي راه كان واحد طفله تواسي، هيا خبروه راح لها اداها، بدات بشوي بشوي بشوي. من بعد صارت صعوبات شغل مع بويا، قالها لا ما تروحيش وذيك شتي حنا عندنا طفله هنا ما يخلوهاش تواسي. شغل بدا يخاف عليه، بدا شغل تروح في الليل ما تسبنش النقل، الركبة ما كاش، transport ما كاش، شفتي ورا ما يسكنوا. هيا حتى جا محمد شعوه هنا قالنا انا بغيتو ربي يعاونوني وقفوا معايا، لا تبغوا توقفوا معايا وقفوا، خاطر انا هذه الطفلة راهي باينة خدمتها برا. هي راح مول الدار تاعي قال لهم كيفاه، بدات تجي رحنا لبويا قال المهم انا ما تجينيش في الليل قرية، خاطر القرية هذيك يهضروا في الناس. بدات تجي هنا يدوها ولادي، يديها واحد كي تخرج من الصاله ثاني تقول لهم بلي انا قبل ما نخرج روحوا دوني، منين هي طفله شغل نخافوا عليها. هيا وتجي هنا normal هذه بلاصتها، قلنا هذه ال chambre المهم خدمي برا، من كاع الحنان عطيناها لها. قال لك ولادي هي مفضلتهم عليه، هي مفضلتها خير من ولادي. مول الدار ثاني يجيب لها الريجيم، قالوا لها ديري الريجيم، يجيب لها الماكلة. قال لك حنا قلنا لها بصح هي لا واقفة معاها فوق الحد، حنا عطيناها كل شيء، قلنا لها معليش المهم تريني، المهم توصلي. ايوا بدينا نشجعوا فيها، وكاع اللي جاتها صعبة سهلناها عليه. في اللي كي تنزل من زاير يروح يجيبها من الدار، على زوج على ثلاثة يجيب، تبغي تركب ثاني على الربعه ثاني يديها يركبها هنا من طريق الجزائر، من l'arrêt تاع الجزائر منا كابتها وديها، ما نوينا حتى بحي شغل، وفرنا لها كل شيء، كاع اللي نطيقوا عليها وفرناها. وتجي تقول لي عمتي كش ما ندير، اعطيني كش ما نواسي، تصنع دوك الصوالح شفتي تاع الشيرات، تبغي ثاني نفطر رمي ثاني خطره جينا retard قلت لي انا نرمي، كنا برا نشرو، جات ثاني رمات، تعرف ترمي تعرف كل شيء دير. الكاطو ثاني تصنع البورك تقول لي خلي عليا انا، السلاطه في رمضان ثاني تقول لي خلي عليا انا. ماكلتها زينة شغل طيب، غير دوك الصوالح هكا خينا ولا الكاطو ثاني نقول انا ما نبغيش، تقول لي عمتي على بالي بلي انت ما تبغاش تاكل، انا نصنع تصنع ثاني. كي نروح ثاني نسيبها مهنيتني من الدار، كي نخرج ولا نخليها معايا خاطش مع ليا ساجيه خليها هنا هي ولدي ولا كاع هادو فيها شغل تخاف مني، تقول كان نجيو ما نصيبهاش تصالح هذوك الصوالح، تقول لي تزعفي ترفد كيما الشيرات، خطره هاك خطره هاك. هي تبغي الفطير تبغي. ينفعش نساوي واحدة بتاكل بيتزا ايطالية لواحدة زي امام بتفطر محاجب وجرانتيتا. طب ليه؟ فري ثاني تبغي هنا شغل ديرو حمراء، كي تخرج برا تبدا تريني كيما الناس. ما امنتش خاطر انا عرفتها باللي طفله، ماشي راهي طفل وهي رايحة دايرة، لا ما امنتش. وكلهم ربي ثاني كي يتهموها وكلهم ربي. انا كنت نشوفها كي كانت صغيرة وكي كانت تتقمر احتهموها، انا قلت لهم كان جيت نعرف نكتب في الفيسبوك نكتب، بصح ما نعرفش. وغاضتنا بزاف، وكلهم ربي اللي يتهموها وهضروا في هذيك الهضرة. كانت ترقص تروح للعراس، كي نروحوا ترقص كيف الشيرات، سقرت كيف النساء. كان ماهيش طفله ما تلبسش العبايات، ما تلبس جيبات، ما تمشطش ب les كيكين الكخاب، دير vernis ذاك اللي يديروا الشيرات. وشفتها في العراس، ما جبناش في الكاميرا كيما راهي فايته، وكان جبنا تشوفيها كيف كانت دير في العراس. تلبس جيبات هاكا مشرشفين وترقص كيف في العراس. لا يليق توصلي، يليق مهما كان الحال ما تفشليش، يليق انا نحوسك توصلي، وتو كان ما توصليش بلي ما درنا والو. وشحال من خطره تقولي نواسي ونتراجع ونقول لها لا، كون ترجعي في هضرتك ما تدخليش هنا عندي. والحمد لله يا ربي راهي شرفت البلاد وشرفت كاع الناس، والحمد لله انا فرحانين بزاف بزاف. راني فرحانة بيك مع لي صحابه كاع جاو، كاع الناس جات هنا عندي، ما كنتش ما خيبتيليش الظن تاعي. لو كان لا يعطونا ماكلة normale، يعطونا ياهورت ويزيدونا بيضة ويعطونا خبزة ويقولوا لنا روحوا للدار. واش حبيتوا؟